إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. عندي هنا سوبرمان 16 جاني بخصوص عنده مشكلة تحجير الفرامل. فالموديلات 2016 التاهو اليوكن والسيرا والسلفرادو من 14 وطالع. باكم من الفرامل بدل ما كان يجي هواء مباشرة عن طريق الثلاجة، صار الهواء أو تاخذ الهواء أو ياخذ الباكم الفرامل الهواء عن طريق اللي هو طرمبة باكم الفرامل اللي هنا، وهذا للأسف أعطالها كثير وسعرها مبالغ فيه. فصار الآن عند الدعسة تحجر والفرامل ضعيفة، أسلوبها كله إن الطرمبة هذه دائما تستهلك وسعرها حدود من 600 إلى 900 ريال، ولو كل مرة طبعا صار لسه ما كملت 100 وحتى 126 أو 100 في العشرينات، يعني تخيلوا كل 100,000 أو كل 120 راح أغير طرمبة أو طرمبة باكم من غير شغل يد. على العموم راح نرجعها إن شاء الله بنفس النظام القديم عن طريق اللي هو هواء أو سحبية الهواء عن طريق الثلاجة. طبعا هذا النظام موجود لين 21 2020 في ال 21 وطالع ألغوا النظام هذا، وصار حتى بدون باكم الفرامل صار عندك الفرامل ماخذها عن طريق اللي هو هيدروليك، مجموعة الهيدروليك زي نظام اللاند كروزر وزي نظام السوبر ال 2500 اللي من 2006 وما قبل، اللي يجيك بدون باكم ويجيك مجموعة الهيدروليك أو نظام الاي بي اس مدمج مع علبة الفرامل. على العموم صار في بعض المقاطع أو في بعض التعديلات أنه طبعا عندي هنا أنا في هذا النظام في هذه السيارة 3 بلف تبخير، هذه الموديلات من 2007 إلى ال 14 وحتى من 14 وما قبل يجي طبعا هو 8 سلندر ويجي فيها بلف تبخير، واحد يمين وواحد يسار. هذه الموديلات جاء فيها واحد ثالث في المنتصف. فالبعض الآن وهذا هو التحديث الجديد أنه البلف الثالث حق التبخير اللي في الوسط اللي تحت الثروتل يتقفل، والهوز اللي جاي من الثلاجة اللي بلف التبخير اللي في الوسط نسحب منه هوز مباشرة على الباكم. والبعض زي ما سوينا احنا في البدايات أو في بعض المقاطع وكلها تؤدي نفس الغرض، أنه الهوز هذا حق البلف التبخير أو اللي رايح لبلف التبخير اللي في الوسط تحت الثروتل نشيل الهوز حقه ونركب هوز جديد ونحط قسام، يصير قسام مثلث يسحب منها هواء باكم الفرامل للثلاجة، وبنفس الوقت يستمر نظام بلف التبخير. والبعض يقول لك لا ممكن تبخير زيت المحرك يروح على الثلاجة للباكم. أساسا الباكم الفرامل تعمل عن طريق سحبية هواء للثلاجة وليس من الثلاجة للباكم، من الباكم للثلاجة. ففي تبخير ما في تبخير ما لها علاقة الباكم لأنه هو عملية سحب. فراح إن شاء الله الآن فك قربة الهواء، واحد هنا عندي حق بلف التبخير وهذا بلف التبخير الثاني، وهذا عندي حق البوابة وهذا عندي حق البوابة، وراح نطلع على قربة الهواء. وطبعا أنا فحصت مبدئيا وعنده لمبة الماكينة شغالة بسبب حساس شكمان البانكتو اللي خلف الدبة، يعني جهة الراكب اللي خلف الدبة عنده حساس الشكمان، عشان كذا لمبة الماكينة عنده ولعة. وعنده نظام الالكترونيكال بريك يشتكي انه في مشكله في ضعف في اداء البوستر، والبوستر طبعا يعمل عن طريق اللي هو الهواء او سحبيه الهواء. فلاحظوا الكود عندي هنا، هذا الكود اللي هو سي 0299 يخص انه في مشكله في اداء هواء سحبيه باكم الفرامل. والاكواد اللي حقت الحساس الشكمان عندي اللي هو البي 056 و57 وبي 158 والبي 161 كلها يتكلم على حساس الشكمان اللي خلف الدبة. وهذا طبعا وظيفته صرفية البنزين راح تزيد إذا كان الحساس عطلان أو الضفيرة فيها مشكلة أو إنه المهم إنه عنده الآن الإشكالية في حساس الشكمان اللي خلف الدبة. على العموم لا راح نفك قربة الهواء وراح نفك الهوز اللي في الباكم وراح نفك الهوز اللي في طرمبة الباكم هنا وراح نلغي السير بالكامل. وهذا ممشى السيارة. طبعا في طريقة ثانية لطرمبة الباكم نشيلها بالكامل إذا كان فيها تهريب، إذا كان في تهريب نشيلها بالكامل ونسوي لها سدادة في فتحات طرمبة الباكم. لكن ما دام ما عنده أي تهريب فقط نلغي السير ونقفل الهواء اللي طالع من الطرمبة، وراح إن شاء الله نحول
نظام عن طريق سحبية الهواء عن طريق الثلاجة. وراح أوريكم هنا نفس السيارة هذه على اليوكن 2012. هذا الباكم الفرامل نفس النظام، ولكن سحبية الهواء عن طريق الثلاجة أو ثلاجة المحرك. ولكن كل مرة يسوون أنظمة للأسف ما نجحوا فيها، فعشان كذا التجربة كانت فاشلة والغوها في نظام 21. طبعا هذا بلف التبخير الثالث اللي في المنتصف وراكب تحت الثلاجة، وأيضا حتى راكب على النظام الدي دي اللي هو نظام شريحة الأربع سلندر. راح نفك الهوز من هنا، راح نفك الهوز، وراح نفك الهوز اللي هنا حق بلف التبخير. هذا الهوز حق بلف التبخير، وهذا لون السير انتهينا منه. هذا عندي حساس الباكم، راح الآن نطلعه ونطلع هنا هذا القسام هذا أو الكليبس هذا، عشان راح نحط فيه قفلة ونقفل فيه اللي هو ترمبة الباكم، ويصير هذا بعدين نحطه في الهوز اللي راح يكون فيه سحبية الثلاجة مع القسام هنا اللي الاثنين اللي عندي هنا. راح نفك الروس عشان نستخدمها في التركيب، عشان يكون الشغل كله طبيعي وما في لا قفزان ولا شيء. فك تركيب عن طريق كليبس. راح نستخدم القسام هذا يكون من الثلاجة للبلف التبخير، وهذا بيروح للباكم الفرامل. الطريقة الثانية زي ما قلنا انه هذه يتقفل بالكامل وناخذ سحبية الهواء اللي من الثلاجة على الباكم مباشرة، وانا مسويها على سيارتي. لكن عشان الواحد يكسب من بلف التبخير وعشان ما يدخل في التشكيك راح نخليها نفس النظام السابق. هذا الآن الروس بعد ما فكيناها، هذا حق بلف التبخير هذا الشكل، وهذا حساس الباكم، وهذا اللي بيركب على ترمبة الباكم يكون سدادة. راح أقفله من هنا. تم التكفيل. هذا الحين حق بلف التبخير جاهز هنا، وهذا الآن حق الباكم راح أركب الآن على القسام اللي هنا. وهذا الآن عندي التركيب النهائي، حساس باكم الفرامل على القسام مع هوز التبخير على القسام بلف التبخير. الآن جاهز. الآن راح نشغل ونختبر ضغط الفرامل. أساسا سبحان الله حتى لإلغاء ترمبة الباكم يبعد مشكلة، يعني لأن الترمبة من سلبيات ترمبة الباكم الفرامل إذا شغالة بعض الأحيان تسبب أصوات تكتكة. والحين خلاص صار هذا النظام عندي الآن عن طريق سحبية الهواء. أبغى صاحب السيارة يجرب بنفسه، أبغى يدعس حتى يتعب. العموم انتهينا الآن وجربنا وما شاء الله حتى صاحب السيارة جرب واقتنع وانبسط. الآن ما شاء الله تبارك الله على الشعرة، فالله يعطيه خيره ويكفي شره. هذا صلى الله وسلم على سيدنا محمد.